بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله والله ذو الفضل العظيم هذه جزء من الآية القرآنية التي جاء قبلها قول الله عز وجل والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم سورة البقرة الآية 105 إن هذه الآية وردت في سياق معين ولكن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب فالله عز وجل فضله علينا عظيم والله ذو الفضل العظيم يتجلى فضل الله علينا في مظاهر عدة من هذه المظاهر أن منحنا مقومات الحياة من هواء وماء وغذاء وكساء وإيواء ودواء ربي سبحانه عز وجل حياة ما ذمذان حياة الإنسان حياة الحيوان حياة النبات أما ذمذان أما ذو الحيوان أما ذو الحشيش أما الدنيث مرة والزميرال الدنيث تستغني عن الماء كل شيء وجعلنا من الماء كل شيء حي أما ذو الغذاء ذو القوثة أما ذو الكيساء ذو اللفسات وصلا يكو في قناة سنت مقومات الحياة التي لا نخصيها عددا فكي مظهر من مظاهر فضل الله علينا المظهر الثاني أن أرسل الله عز وجل إلى الخلق النبيين والمرسلين لهدايتهم إلى سواء السبيل ليعرفوهم بالله عز وجل خالق الأكوام وخالق السماوات وخالق الأرضين وخالق الكائنات قال الله عز وجل في صورة الأنبياء في الآية 25 وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وختم الله عز وجل كوكبة النبيين والمرسلين بخاتمهم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وقد قال الله في حقه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين العالمة في السنة فضلنا ربي سبحانه في الله إشجعد إمشجعن يعني إمولهن تالسة هدات البشرية إشجعثني ديث خلقث مرة بشثن هذون ساذريذ السواظنغ ربي سبحانه بشثن ربي سبحانه عز وجل الخاتمان سن ذن في محمد صلى الله عليه وسلم نتسى إنا دا ربي فلاس وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ومن مظاهر فضل الله عز وجل علينا أنه لا يعجل بالعقوبة أنه يفتح مجال التوبة للعصات للمذنبين فيخاطبهم بقوله تعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم سالفضل ربي سبحانه فلا نغمرا السوساء مرار وقاذي يعصان وقاذي ذنفن ربي يلدي يسن ثابورتنا الرحمة يلدي يسن ثابورتنا التوبة إذا راعد قوله إنه سنس سيرم إكسس الله ياس إنه ياس لا تقنطوا من رحمة الله وتسيسترس يا رحمة ربي وقاذ الفضل ربي سبحانه عز وجل الفضل نسم قرطاس ومن مظاهر فضل الله علينا أن أنعم الله علينا بالنعم التي لا نحصها عددا قال الله عز وجل وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها ربي سبحانه سي الفضل نسم الله مرار إفكي يغد النعم ونزميرها غير تنحسوف ونزميرها خطر كترنت نعمة ربي سبحانه عز وجل وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها يقول لك وذي تفيوث النعمة إذري مثلا البصر نعمة المتجددة يعني يون دي نغوري الزمير أذي خلصن غذي سين القيمة نعمة البصر يوث النعمة يوك النعمة يغدف كاربي أطاس الله يفاريه ربي سبحانه غذي تنبيه باش اغدف جن الفضل ينسف اللانغ باش اتنحمذ واثن شكر واثن السين واثن عبذ وربي سبحانه ويناد والله ذو الفضل العظيم جاون ثلويث أرثم لإليث السلام ربي فلاون